الحديد مشقلب هنا. الفيراري، مرسيدس، واحد العربة عجيبة. عندك راس المال 5000 دولار تبدا، راس المال 10000 تبدا، عندك 50000 تبدا. غير هو يا ريت تصنتوا لدوك الفيديوهات تنقول لك. هذه 2007 كما قلتي، 2013 الفوق، ولكن بانت ليا باقا ça passe. فيها واحد الضربه. انا شو واش هذه ça passe الضريبة هذه؟ شوف تبارك الله الحديد هادشي. هذا تبارك الله. هادشي كله، شوف شوف هادشي. دابا هذا هو انا فين كاين؟ هادشي كله طوموبيلات، هادشي كله هنايا سيارات. دابا ندخلوا لداخل وتشوف. Normalement دابا هذه كون كان فيها باب وهاد الضريبة هذه ça passe. Ça passe لان كما تشوفوا كاينه الطريق، تبارك الله، الطبيعة خضوريه فين ما مشيتي. بالنسبة للناس اللي عندهم شي سؤال باغيين يسولوا الاخ عصام، يخليو لينا في les commentaires. انا نحاول نجمع الاسئلة ونزيدهم على الاسئلة اللي عندي. حتى الجو تبارك الله زوين. حنا تلاقينا الاخ عصام، ها هو. المهم نهزو paquetage matériel باش نمشيو ان شاء الله باذن الله. كمل لي اخي عصام. قلت لك دابا بحال هاد السيارة هادي مثلا، هادي دابا تيحكروها الناس. فهمتك. كاين ولا ما كاين؟ خلاص، الناس كتمشي بالمظاهر. المظاهر، ولكن انا هاد السيارة تتساعدني، لان انا دابا تنبيع ونشري في السيارات، تنتعامل مع ال tôlier، تنتعامل مع ال mécanicien، d'accord؟ دابا الا مشيت عنده بطوموبيله زوينة وفخمه، نقول له صلح لي واحد الطوموبيل، غيضربني اللودن. معقول. غيقول لك لا، انت راه لاباس عليك، واش انت. ولكن الا مشيت عنده بطوموبيله عادية لابس عادي ومسائل، راه تيتعامل معاك، تيقول لك صافي يلاه خدم. Mécanicien كذلك. معقول. وانا من الناس اللي شوف الطوموبيل تتوصلني من A حتى ل B، la clim خدامه، الروايد تيدورو، صافي، الله يجعل البركة. اللي بغى المظاهر الله يعاونو، اللي بغى هذا لا يدل على ما عنديش طوموبيل، راه عندي طوموبيلات زوينين، عندي طوموبيل لوليداتي، اب كاين. تهضر على نفسي انا مرتاح بحالي. هذه ديال الخدمة وصافي. خدمة حتى لا ضربتها ما يبقاش فيها الحال، حتى لا مشى لي شي pare-chocs، راه داير pare-chocs ديال هذه داير ب 40 دولار. رخيص. وتقد تشريه من الفيسبوك ب 20 دولار. تبارك الله، رخيص. نعم سيدي، لا سقنا حنا هذيك مشى نقصنا ماشي pare-chocs غادي نحطو فيها. نعم سيدي. بصح. هي السيارة. معقوله. نضالية. تبارك الله عليك اخي عصام. هي الشرف والله. الله يحفظك ليا اخويا. الغلط اللي درت في السيمانة الاولى ديالي فاش بديت التجارة في الطوموبيل. مزيان هاد شريت l'expérience. الطوموبيل. كتبوا لي في ال branch زعما فين تيبيعوا لونغ ايلاند. ما شفتش انا باللي راها في الميدفورد. ما شفتهاش. الطوموبيل راه كانت في ستيتن ايلاند، شريتها ولكن ما عندهمش هما transport، ما عندهمش shipping، ما كاينش towing، خصك انت تمشي تجيبها ولا تصيفط شي واحد. فهمت. وخصني شريتها اليوم، خصني الخميس نخرجها من عندهم. راه ضربت الطريق تال تماك، انا رغبت واحد الدري مشى معايا تال تماك، باش الحمد لله كانت الطوموبيل صالحه وجينا صايقين. هذاك الغلط اللي درت. المشكلة كون كانت الطوموبيل خاصها الاصلاح وخصك تجيب غير transport ما كاينش تما، كاين هذاك ال auction ما تيخولكش ال transport، ما كاينش transport. عاد خصك شي واحد تخلصو باش يجيب لك الطوموبيل تقام عليك. وانا ما كنتش عارف، وعاد بديت في هذا الشيء وما عارفش الناس اللي تدير transport، ما كنتش عارف الناس. هذه من الاغلاط، هذيك اول طوموبيل خديت من ديك البلاصة واخر طوموبيل. ما حدك تطرقتي لهاد النقطة هذه. شنو هي الحاجة اللي بحكم انت قلتي كنتي مهندس معلوميات وداك الشيء، لربما ما عمرك فكرتي انك واحد النهار غتبقى تبيع وتشري في الطوموبيلات، شنو هي الحاجة ولا ال signe اللي جاك ولا الحاجة اللي جاتك في الطريق اللي خلات تنهار واحد النهار لقيتي راسك كتبيع الطوموبيلات وتشري في الطوموبيلات؟ واش شي signe بحال هكا ولا شي coïncidence ولا شي حاجة؟ خويا انا بالنسبة ليا انا هاوي الطوموبيلات، يعجبوني الطوموبيلات. انا مولوع بداك الشيء القديم بحال 190 240، حنا الريف هكاك دايرين. فهمت. اما فاش جيت لهنا راه تلفت، راه ما تنفهم، ما واش تفهم انت في هذا الحديث ديال ميلان. معقول. لا داسيا لا كونغو كيما طرا لك انت وطرا لجميع الدراري اللي جاو للميريكان. انا في JFK في الطيارة، مازال في الطيارة قبل ما نهودو بديت تنشوف تنقول واش كبير وانت كندير ندوز، كندوز ال customs، كندير ندوز الديوانه، كاين داكشي كبير. بديت تنشوف تنقول، سولت نفسي كيفاش غنتمعاش من هذه المدينة. بقيت غير طالق عيني من الطيارة والله العظيم، كيفاش غناكل رزقي غيجيني في بديت تنشوف الاراضي، مع الاراضي كبار ما عندك فين تشد. تبارك الله. العمارات داكشي تبارك الله. خديت الفكرة عندي انا في الطيارة والله الا مازال هو تنقول يا ربي شوف رزقني، شوف كاين ندير ناكل من هاد المدينة هادي، خصني فين رزقي كاين. بانوا لي الطوموبيلات قلت شاد دير غنكمل في هادشي ديال القراية ديالي، ولكن انا ما بقاش شاد في دوك الطوموبيل. وسبحان الله جاب الله التيسير. انت شوف تبارك الله الحديد هادشي هذا. تبارك الله. هادشي كله شوف لهاد الشيء. دابا هذا هو انا فين كاين؟ هادشي كله طوموبيلات، هادشي كله هنايا سيارات. دابا ندخلوا لداخل وتشوف دابا ودابا فين هي المنافسة؟ راه شوف راه كلشي تيبيع ويشري، راه يحلوا عويناتكم والله العظيم الا ربي يسر. هنا كيكون حتى ال pièces ولا غير الطوموبيلات؟ شوف تشري طوموبيل نعم سيدي، وقيلا بانوا لي حتى الباطوات. الباطوات، الباخرات، الطائرات، كلشي كاين. الانسان خصو يتوكل على الله ويبدا. عندك راس المال 5000 دولار تبدا، راس المال 10000 تبدا، عندك 50000 تبدا. غير هو يا ريت نطول دوك الفيديوهات تنقول لكم راه والله العظيم الا فيهم الافادة، راه ما قلت لكمش الهوندا والتويوتا فقط. واحد pare-chocs محطوط هنا. صافي سمحوا فيه، سامحين فيه. دابا راه غيدوز يجيلو شي واحد يديه. اللي بغيت نسولك هو انا ربما اللي كنشوف الناس اللي كينجحوا في ال business هو اللي عنده ديك كيما قلتي ما عندوش الفرانات، ما كيخافش من ال zéro، ما كيخافش من الفشل. لربما هذه القضية هي عاونتك بزاف. انا يا اخي باش نكون معاك صريح، انا دابا تحيد مني كل شيء، تحيد داك الشيء اللي عندي كامل، نقد نبدا من ال zéro. Voilà. داكشي علاش انا قلت لك la base الساريات، خص يكونوا عندك الساريات. شي دابا تجرد مني كل شيء، تجرد مني كل شيء، نبدا من ال zéro، ما عنديش مشكل، ما نخافش انا من ال zéro، لان la base كاينه، فهمتي؟ كاين ال knowledge، كاين الفرانات، ما عنديش انا الفرانات، فهمتي؟ الفرانات ما كاينش. Donc انا ما تنخافش، تنخاف من الله تعالى والوالدين، وتنزعم وبتوفيق الله تعالى، لان عندي تنتمنى الرضا ديال الله تعالى. ما عرفتش واش كاينه ولا ما كايناش، ولكن عندي 100% رضا الوالدين والاخوة ديالي. الحديدة نقيتها ولا لامبرغيني حتى هي مضروبة هنايا، الحديدة مشقلب هنايا، الفيراري، مرسيدس، واحد العربة عجيبة. الحديد القديم. ما تخافش، ما تخافش، ما تخافش. دوز شوية بشوية، شوف شوية عليك اللي بانت لك ناخذوها. نشوفوا هذه. شوية ديال البوراج هنايا، تقريبا خفيفة هذه داخل. هذه 2007 كما قلت، هي 2013 الفوق، ولكن بانت ليا باقا ça passe فيها واحد الضربة. انا شو واش هذه ça passe الضريبة هذه؟ ولا انت بحال دابا انت هذه غتفاداها ولا؟ لا، ناخذها انا هذه ما نبدلش فيها الباب، ما نبدلش فيها، تصلح هذه. شوفي الايرباكات واش مزيان. الايرباكات مزيانين. ما ضرباش بزاف. نحاولوا ندوروا شوية كما بان شي لعيبة حسن. غير هذه راه مازال خصك حتى هاد البلاصة تصبغها. اه، ال bourrage هنا. ال bourrage. Dealership، واش تقدر تبدا في الاول قبل ما يكون عندك ال license ولا ضروري خص يكون عندك ال license؟ هو الانسان في الاول ديالو يحاول ما يخسرش بزاف. اول حاجة شوف شي dealer قريب ليك اللي يقد يبيع لك الطوموبيل وحده. قول له راه بغيت نترزق فيها الله، راه ماشي عيب، غيبيع لك وحده وغيخليك فين تربح فيها. وتعرف نعم سيدي الوريقات كي تيتستعملوا، كي دير تصيفط، دوز inspection، المسائل خصك تعرف. اي بصح. انت ماشي تلاح. انت دابا الكثير منهم اول سؤال تيسول: خويا بغيت ال license. واش انت بعدا بعتي شريتي في الطوموبيل؟ بيع بعدا الاولى، الثانيات. راه داكشي اللي قلت لك في الطوموبيل خساس ربي الساس، وهذيك الساعة اجي نوريك ال license واجي نوريك كلشي. واش فهمتي؟ معقول. بعد الخير تبارك الله راه برا. شوف، هادي فوكيسي لي على هاد الهوندا. انا شي هاد الهوندا انايا تتبان لي الهوندا تويوتا بانت لي تا نقيه، ما نعرف، نشوفوا. انا فليها لي اخويا، فليها لي، بانت لك مزيانه تبارك الله. هادي ça passe، l'airbag. ايرباك مطرطق. المرسيدس، بالنسبة للمرسيدس كتفاداهم ولا كديرهم حتى هما مرة مره؟ بالنسبة للمرسيدس، المرسيدس ما تنحاولش نخدم هنايا. انا شوف، انا راه تنموت على النجم، ولكن في امريكا لا، لسبب معين، لان الا بغيتي تجي تصلحها ولا تبدل ليه الزيت ولا تقام عليك داكشي غالي بزاف وما تستاهلش. انا بالنسبة لي هنا كمقيم في امريكا ناخذ الهوندا تويوتا، لان ما نشوفش ال mécanicien وما نشوفش صداع الراس. هذه فيها صداع الراس. بصح حتى ال pièces ديالها هي والبي ام دبليو واقيلا غالي باش تبدلو داكشي. غالي. مشكل. فعلا. هذه 2025 normalement دابا هذه كون كان فيها باب وهاد الضريبة هذه ça passe. Ça passe، لان بحكم الموديل ديالها الاوديسي وهذا ça passe. 2025. ولكن انت لا، ما ننصحكش تاخذها. فهمتك. لان انت اصلا عاد بادي، donc خصك شي حاجة اللي بسيطه، واش فهمتي؟ هذه خص تكون عندك ال yard dealership اللي تقدر تبيعها. فهمت. كاينه clean title وال salvage وكاينه ال rebuild. شنو الفرق ما بين، حيت كتخلط ليها هذا ال salvage وال rebuild؟ ال clean title هو ال carte grise نقيه. ما فيهاش accident؟ لا. ما فيهاش. فايتين، كاينين. فايتين. الناس غالطين، غير هي ما عمرها بحال التريبورتات مثلا. ما عمرها تريبورتات عند ال insurance. شدات ال insurance، d'accord. Donc salvage هو الطوموبيلات مضروبين شي شوية ولا بزاف، تتشريها هذيك ال salvage ما عندكش الحق تبيعها. لا، عندك الحق تبيعها ك dealer وما عندكش الحق تسوقها، خصك تتصلحها. باش تتصلحها تديها la visite. تيشوفوها باللي راها صالحه. عاد تعطيوك ال rebuild، هذيك ال rebuild اللي عندك الحق باش تسوقها. بانت ليا نقية على برا. هذه مزيانه. هذه بانت ليا bonne affaire. هذه مزيانه. ما فيهاش بزاف د الاصلاح. شوف ال shift واش manuel لا؟ Manuel، لا لا، اوتوماتيك. كون كانت manuel. واخا واحد الكرسي هنا فيه واحد اللعيبه. مثلا نشوف. بحال هاد اللعيبه. اه لا. هادي شي شوية خصك داك لا، مزيانه هي. واش هذا؟ لا لا، حاولوا نتفاداوها صافي. عيب في الشراء، الا شريتي مزيان ما كاينش فيها المشكل بزاف، راه تتبيع هذا. هادي فيها ضريبة خايبة اللور. هذه ال pièces فيها الشاص غتلف لك. حتى خروج الايرباكات. شحال الرقم في التالية؟ 43 04 89 17. ها هي طلع ضربه 135000، شفتها؟ ما بيهاش، non. 135000. شوية مقارنة ب 2009 بان ليا. لا، مزيانه الا مزيانة. الا ديناها بشي ثمن، ما ديناها بشي 500 دولار. فهمتي؟ الا ديناها بشي 500 دولار. صافي، هذه كديرها في ال wait list. صافي. كتمشي تسناو للدار. تطلع في الاوف. المهم بعدا في المزاد. وحده نشوفوا هذه لا تيسر فيها. شوف الهميزات. هذه اللي هنايا. HRV. هادي الايرباك هادي مضروب. نشوفوا هادي. لا، هذيك قديمة بزاف، عاود تاخذ من 2013. 2013 الفوق. هادي هوندا اكورد عندها الضريبات هنايا، واحد الضريبة هنايا، هنايا ال bumper ديال قدام. الدور ما فيها ضربه. اش من عام هادي؟ 2003. هذا قديمة شي شويه، 2003 بعيده. عندها الناس ديالها هذه. نشوف كاين الساروت. على حسب الثمن. ها اللي غنشريو انا وياك ان شاء الله. ان شاء الله. عندك هذه ولا غناخذو هذه؟ ولا هادي. شوف، قلبها لراسك وقلب هذه واجي رد عليا الخبر. اوخ. يلا توكل على الله. نتوكل. اللهم بارك. هادي شوف روتوشات صغار، الله يسخر. زوينه. زوينه. دابا خصك تسال نفسك علاش l'assurance تبيع لك الطوموبيل ما فيها لا ضربه لا والو. دابا الشيء انت ما بانت لك لا ضربه. ما بانت لي لا ضربه لا حتى شي ها حاجه. الضربة فيها جوج، ها الضربة. ما شفتهاش هادي، ما رديت ليهاش البال. هذه hail damage. فهمتك. ما ديتي ما جبتي. لا ما شفتهاش، ما رديتش البال كاع الفوق. انا كنت كنشوف ال body غير من الجناب من شوف الا من كان هنايا. الثمن مناسب نتوكلوا على الله فيه. عرفتي شنو هو المعيار؟ هو ال Carfax والشوفه في الطوموبيل، واش غادي تخسرك الفلوس ولا غادي تربحك. فهمت. دابا بحال هادي في السوق راه دايرة واقيلا شي 22 20. على حسب. خدينا حنا بشي ثمن مناسب، هادي راه ما غاديش ما خصهاش بزاف. ما خصهاش بزاف الصراحه. donc هادي bonne affaire بالنسبة ليا، bonne affaire. يلا دوز لهاديك، شوف لي هاديك. نعم سيدي، شوف. نشوفوا هادي. ك débutant الله اعلم مناسبة لواحد اللي الله غادي يبدا وما فيهاش بزاف، فيها ال bumper، فيها هاد اللعيبة سهله، الداخل ديالها مزيان، ما فيهاش ساروس. هادي ما فيهاش ساروس. فهمت شوف. غنتشيكيو الرقم في ال site. شوف، هذا لا يدل على غادي صافي راه عجبتك غنشريوها. هي زوينه، عجباتك مزيان. ولكن من بعد واقيلا je pense كدير واحد ثمن، خص الثمن. انا ما نقدش نشريها، الطوموبيل هي غالية. واخا تعجبك ما تربيش الكبده. وصافي ديال الهمزه، الا كان الثمن فايت داك القياس ديال ال market صافي نسى عليك، بدل. كتحط واحد القيمة سوقيه باش غتاخذها انت، وشحال باش تقام عليكم، شحال باش نفوتهاش. تصلح وغتبيعها. دابا مثلا درنا هذه واحد 5000 دولار، ما نفوتوش فيها. فاش يجي المزاد ما تفوتش 5000. العاطفة تقدر تلعب عليك. تلعب، وهذيك العاطفة تقدر تخسر. D'accord، دير 5000 ما تفوتهاش، فات 5000 غير بدولار واحد نسى عليك الطوموبيل. ما طلعتليش هذه، مازال ما غاديش تليستا، donc هذه نبقاو عاسين عليها. شتي هذه، انا بالنسبة ليا هذه ميزه، هادو كلهم خاسر فيهم. شتي هادو؟ تقريبا كلهم خاسر فيهم، هادوك خاسر فيهم. هذه دامني مغربي في بنسلفانيا، هذه خديتها جات هذه من بنسلفانيا، اول طوموبيل غناخذها من بنسلفانيا هي هاد سيفي. باقا نقية تبارك الله. باقا، عرفت، شوف خصها ال bumper، شتيها؟ غير ال bumper، كلشي التباقي مزيان، ولا سميتو والرادياتور، اما التباقي كلشي فيها مزيان. دابا في البدايات ديالك خصك تاخذ شي حاجة بحال هكا. النقاء تبارك الله تكون سهلة في الاصلاح. ساهل، غير خصك pare-chocs، رادياتور، تقدر تصلحهم غير راسك. اما هاد الزرقاء هادي تمشي للجزائر في هاد الايام المقبله. عندك تا الناس تبارك الله من الجزائر. الجزائر زعما والله العظيم الا الله يعمر لهم الدار. الله يسخر ان شاء لك. الله تمشي للجزائر 2025. هادي دا مني اخ ديالي مغربي. انا هي تنحط هنا، ماشي ما تنبيعش. بحال قلتي storage هي وصافي. storage وصافي. واحد المرسيدس بانت لي لهيه. هذيك 240 ديالها، اجي نشوفوها سيدي. هذه 240 ديالي، هذه تمشي للجمعه، نصلي بها الجمعة في الاعياد. زويونه باقا نقية. باش تعرف. فيها جليليبه. فيها جليليبه، فيها كل شيء. تنضربوا لك جليليبه نعم سيدي، باش ما تقولش. بسم الله. حاضر. حاضر ناظر. حاضر ناظر. هذا شوف، هذا الاصل ديالي. حنا في الريف تنموتوا على هذا النوع ديال السيارات، اللي هي لا 190 جيطه. جبت داك الشيء لهنا صافي. باش ما ننساش الاصل ديالي. الله يسخر انا ما لك. تنقنطش هنايا، انا داير ال programme ديالي. خالق الاجواء ديالك. خالق الاجواء ديالي، ما كاين حتى الله شي. يسخر. هادو كلهم خاسر فيهم اخويا، هادشي كله خاسر. هادي transmission، هادي transmission، هادي كل engine، donc راه كاينه الخسائر. اجي تشوف. هادو لربما في دوك الانسان فاش كيبدا خصو يعول على هادشي اخي عصام. داكشي. التجارة فيها الربح والخساره. داكشي علاش الدراري انا تنشجعهم ياخذوا الهوندا والتويوتا، فهمتي؟ فهمتك. تكون ضربه خفيفه، تكون ضربه باينه. دابا بحال هذه انا شريتها هذه، نعطيك هذه مثلا، هاد الكيا هذه شريتها ما كانت فيها حتى شي ضربه، قلت هذه هي الهمزه، ولكن راه ال engine مشى، راه عرفتي، راه اجي تشوف، أجي. راه ها. شوف. ما كاينش فيها ما ال engine. كاينش فيها ال engine. طب. هذه ما كانتش في ديك الجهه، هذه كانت بعيده، ما يمكنلكش تشوفها واش فيها الموتور. بحال اختي en ligne. من الاحسن انا تنصح الدراري فاش يبداو خذوا الهوندا ولا التويوتا، يشوف الضربه، تكون الضربة بحال هذيك وكانت مضروبة هنا، عيبها راه الضربة ماشي شي حاجه. فهمتك. فهمت؟ هادو مزيانين، الله يعمر لهم الدار. النيسان حتى هي. نيسان، ولكن فيهم ال problème ديال la boîte. عندها la boîte سميتها CVT. واحد الصديق كان سولني على الفورد، غادي نوريك الموديل. Généralement الفورد واش كتنصح بها ولا لا؟ فورد مزيانه مزيانه، صباره شي شويه، الله يعمر ليها الدار، ولكن انا par rapport الجابون ناخذ تويوتا ولا الهوندا. كان خدا هو واحد الفورد ومشى فيها ال transmission. فيها المشكله. حتى هذه كذلك شافي transmission. هذه كنت خديتها كانت فيها ال hail damage. هذه كلهم تجارب، كلهم تجارب تعلمت كما قلتي منهم. تجارب. انا تعلمت.